السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن موضوع فيروس كورونا. الفيروس ده انتشر في الآونة الأخيرة في الصين، وأدى إلى وفاة عدد كبير من المرضى، وطبعا بيهدد العالم كله لأنه هو انتشر من الصين، راح تقريبا في 10 أو 15 دولة تانيين في الوقت الحالي. وبالتالي احنا عايزين نفهم ايه موضوع فيروس كورونا القاتل دوت. الموضوع ابتدى من 1960 تقريبا، في الفترة الستينيات دي احنا كان عندنا علم بان في فيروس كورونا موجود، ولكن ما كانش بيؤدي الى مضاعفات خطيرة كده. كان بيؤدي الى شوية برد او شوية انفلونزا، حاجات بسيطة كده. لكن الفيروس حصل له تحور، بيحصل له طفرات جينية، وبالتالي بيبقى اكثر تاثيرا على الانسان. والخطوره كمان ان هو ابتدى ينتقل من الانسان للانسان. الاول كان ما كانش بيتطور بالطريقه دهيت، وما كانش قاتل بالطريقه دهيت. طيب، اول مره يبتدي الخطوره بتاعته كانت في 2002، ودي ظهرت في هونج كونج. ولقينا ان الفيروس قتل حوالي 800 شخص، وانتشر في معظم دول العالم، وكانت الإصابات بالمرض بتوصل للآلافات، وطبعا حصل هلع على مستوى العالم كله. الفيروس ده من فصيلة كورونا زي ما اتفقنا، ودي من الفيروسات اللي احنا بنسميها فيروسات تاجية. ده عبارة عن ايه؟ ده عبارة عن فيروس بيهاجم الجهاز التنفسي. بعدها بحوالي 10 سنين تقريبا، سنة 2012 ابتدى يظهر فيروس في جدة في السعودية. واللي حصل بالظبط ان هو برضك هاجم عدد كبير من الاشخاص، وعرفنا ان هو بينتقل من شخص لشخص برضك زي الفيروس الاولاني اللي في الصين. طبعا الفيروس الاولاني اللي في الصين احنا بنسميه سارس، والفيروس اللي هو ظهر في السعودية 2012 احنا بنسميه متلازمة كورونا شرق اوسطية. طبعا فيروس الكورونا ده كان في الأول، في الفترة الأولانية اللي هي 2002، كان عبارة عن مرض بيصيب الجهاز التنفسي ويؤدي إلى الوفاة. ولكن في 2012 لما ظهر في السعودية الخطورة بقت أقوى، يعني ابتدى يبقى قاتل أكتر، نسبة الوفيات بقت أكتر من نسبة الوفيات اللي كانت سابقة. وبالتالي احنا ابتدينا ناخد بالنا ان الفيروس بيقوي نفسه وابتدي يهاجم الانسان. والخطوره زي ما قلت لكم ان هو بينتقل من الانسان للانسان. كمان الفيروس اللي ظهر في السعوديه في خطوره تانية، ان هو بيعمل كمان فشل كلوي، عكس ما كان فيروس سارس اللي كان في الصين ما كانش بيعمل فشل كلوي بهذه الطريقه، كان نادرا ما بيعملها. طيب، بالنسبه للفيروس دوت، احنا اساسا عرفنا ان الفيروس ده ليه حيوان بيبقى كأنه ريزرفوار، كأن الحيوان ده بيساعد الفيروس على انه يكمل حياته. في الصين عرفنا ان القطط هي المسؤولة عن هذا المرض، وفي السعودية عرفنا ان الجمال هي اللي كانت مسؤولة عن المرض دوت. طيب، امال ايه اللي حصل في الصين في الآونة الأخيرة؟ اللي حصل في الصين إن هو ظهر في أحد الولايات الصينية في سوق سمك، وبالتالي ابتدى ينتشر في الصين، وابتدى ينتشر في الدول المجاورة للصين. طبعا احنا مننا عارفين إن الفيروس ده متحور، وبالتالي ممكن ينتشر في العالم كله. وعرفنا إن هو بقى أقوى لما جه في السعودية. طب ما هو ممكن برضك ينتشر بطريقة أقوى من كده، ويموت بطريقة أقوى من كده. وده الخوف منه، ده الخوف من فيروس كورونا. طيب، هنسأل طب إيه هي الأعراض بتاعت الفيروس؟ الأعراض بتتمثل في كحة، سخونية، الإنسان يبقى يعني مش قادر حتى يمشي من كتر التعب.
مناخيره فيها افرازات، بيعطس. طبعا الاعراض دي بتزيد لدرجه ان هو في بعض الاحيان يحصل له غيبوبه، وبعض الحالات طبعا دخلت في فشل تنفسي، وده دخل عنايه مركزه، وزي ما قلنا في حالات حصل لها وفاه. طيب بالنسبه للعلاج، ايه هو العلاج اللي المفروض هنديه للمريض ده؟ طبعا احنا عرفنا ان ده فيروس، وبالتالي ملوش مضادات حيويه او علاجات نعتمد عليها. فاحنا بنحاول نديله ادويه مثلا للحراره، ادويه للكحه، ادويه للالام بتاعت جسمه، للسخونيه. طيب يعني ادويه نسميها احنا يعني سريريه، يعني مفيش علاج فعال يقتل الفيروس ده. طيب بالنسبه لطرق الوقايه، طرق الوقايه لازم نحافظ على نظافه الايدين، لازم بقدر الامكان لو في مريض ما نقعدش جنبه، نبعد عنه، نبعد عن الكحه بتاعته، نبعد عن العطس بتاعه. بقدر الامكان المريض ايا كان، واحد جاي من السفر مثلا من دوله زي الصين او من دوله مجاوره ومشتبه فيه، لازم نبلغ السلطات الصحيه على اساس ان هم ياخدوا اجراءات. طيب بالنسبه بقى على مستوى الدول، طبعا في تحذيرات لكل الدول في الوقت الحالي، وبالتالي في ترصد لهذا المرض في المطارات وفي المواني. اي مريض جاي من اي دولة قريبة من الصين او من الصين نفسها لازم نبقى واخدين بالنا منه، ولازم يتكشف عليه ونشوف ايه الموضوع، لربما يكون فيروس كورونا. طيب هل في تطعيمات لهذا المرض؟ لا للأسف الشديد، احنا عشان نعمل تطعيم لهذا الفيروس ده بياخد سنوات، لان احنا لسه لغايه دلوقتي لسه ما تكونش ليه مناعه في اجسام البشر. طيب انا اساسا بشكركم، ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.